الإخوان، أسعد الله يومكم بكل خير. هذا الفيديو إن شاء الله هو فيديو تعليمي بالنسبة للناس المبتدئين اللي إن شاء الله بحول الله غادي يقبلوا على سياقة المركبات اللي كتحتاج ال disque واللي كيركب هنا في ال chronodisque. ها هو كيف ما كتشوفوا، هذا هو ال chronodisque كيركب في ال car. ها هو الآن الإخوان راكب كما كتشوفوا، ها هو احنا كنحيدوه، هذا القديم وهذا ها هو جديد. طبيعة الحال ال disque هو عنده مراحل وفيه بزاف ديال المزايا وفيه بزاف ديال المسؤوليات اللي خاص اي سائق واي واحد راكب على المركبة خاصو يعرفها، لان ماشي ال disque هو محدد غير السرعة، راه بزاف ديال المزايا اللي فيه، ولكن باش نتكلموا عليها تدريجيا ان شاء الله بحول الله. غادي نبداو اليوم اول مرحلة، وهي كيفاش كيحمر هذا ال disque. يعني بالنسبة للانسان اللي غادي يركب في هاد المركبات اللي كتحمل اشخاص او السلع بحال ال remorque وال semi-remorque او مركبة، اي مركبة كتحتاج كما قلنا لها ال chronodisque، فهي كتحتاج ال disque وضروري، لان كاين المراقبة ديالو الزامية وعليه مخالفات. باش نعرفوا الاخوان بان راه هاد ال disque راه ضروري ضروري ضروري. ومن بعد ان شاء الله نعاود لكم ان شاء الله بحول الله على احداث وقعات وكان هاد ال disque السبب ديال انقاذ بزاف ديال الناس من الحبس، حفظنا الله واياكم من الحبس. المهم باش ما نطولش عليكم، فالاخوان كتشوفوا هاد الدائرة هادي، ها هي نقرب لكم شوية، سمحوا لي راه التصوير غير بالهاتف. هاد الدائرة كتشمل المعلومات ديال السائق وديال المركبة، السائق والمركبه. فهنا كما كتشوفوا هنا كيكون الاسم والنسب، وهنا المدينة اللي انطلق منها السائق، وهنا المدينة اللي غادي يرجع لها ان شاء الله بحول الله. هنا التاريخ يعني اليوم والشهر، وهنا السنة، وهنا الرقم الصغير ديال السيارة بحال دابا باء 6 ألف 8 ألف 73 ألف 76، وهنا الرقم التسلسلي الكبير ديال السيارة. هنا في هاد الخانة هادي ما كنديرو والو ملي كنبغيو نطلقو، ولكن هنا كيف ما كتشوفوا هنا كنديرو الرقم اللي كيكون مكتوب هنا في هاد الشاشة. هاد الشاشة هادي كنديروه هنا في هذا، هنا في هاد الخانة، في هاد السطر هذا كما كتشوفوا، وهنا كنخليوه فارغ. وهنا ملي كنمشيو كنوصلوا ان شاء الله وكنأديو الواجب اللي عندنا او نوصلوا للمدينة او هذا، كنبغيو نبدلوه ال disque او لهذا، فهذاك الرقم اللي وصل هنا كنشدوه وكنحطوه هنا كما قلت لك في الاول، كنحطوه هنا. اذا اول مرة كنحطوا هذا الرقم هنا ملي كنقولوا بسم الله نبغيو نتحركوا، وهنا كنحطوا الرقم ملي كنوصلوا وكنبغيو نبدلوا ال disque. هذا الرقم كنقصوا منه هذا الرقم وكيعطينا المجموع هنا. يعني شنو المجموع؟ عدد الكيلومترات اللي حنا مشينا او اللي حنا تحركنا بهم خلال الطريق، مثلا 100 كيلومتر، 200 كيلومتر، 300 كيلومتر، على حسب المسافة ديال الطريق اللي انت مشيتي فيها. لحد الان كلشي مفهوم. نقطة اخرى الاخوان الله يجازيكم بخير، واللي هي اساسية واللي خاص كل واحد يكون عارفها، وراه حتى هي كتلعب دور بالنسبة لهاد ال disque. هنا الاخوان في هاد المسافة، هاد المساحة الخاويه، اسمحوا لي، هاد المساحة الخاويه هنا كندير الرقم ديال رخصه السياقه اللي عندي في ال permis ديالي، الرقم ال permis، وهنا كندير تاريخ نهاية الصلاحية ديالو، مثلا اللي غيسالي في 2030 او 29 او 31 او 28، كل واحد على حسب. كما كتشوفوا هنا ها هو هنا مكتوب، يعني هنا هادو هما الواجبات. وهنا كاين هذه الدائرة، من بعد ان شاء الله بحول الله غادي نعاودوا نتكلموا عليها في فيديو اخر. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو وانتم باحسن الاحوال. اللي شاف هذا الفيديو ما ينساناش من الاشتراك ومن ال like، وكنتمنى الله وال partage. ونتمنى الله سبحانه وتعالى يوفقكم في الحياة ديالكم الاخوان. ما تنساوش الدعم.